عندنا جوج ديال ال ranges. ال range الكبيرة اللي هي هادي، حنا نعاودو هادشي من الأول à zéro. ال range الكبيرة اللي هي هادي، بلاتي، آخر swing high وآخر swing low هذا. فاش هبطو بغاو يريتريسيو ال premium ديال هاد ال range، كرياو لينا هنا range، رجعو ال discount ديالها اللي هي هادي. ملي رجعو ال discount ديالها ما بين 0.62 0.79، شنو دارو؟ دارو 30 minute sweep اللي هي هادي. شتي هاد ال candle سويبات هادي، من مورا 30 minute sweep كنقلبو على 3 minute change in state of delivery. حيدو حنا هادي، 3 minute change in state of delivery، هادي هي اللي قلي سويبات. انا حلت 8:30، المهم هادي هي اللي قلي سويبات. Change in state of delivery ديالنا هي هادي. جات هاد ال candle هاد الصغيرة هادي ما سداتش فوق، يعني ما دارتش change in state of delivery، جات هادي دارتها. حنا كندخلو في ال next candle مور change in state of delivery، يعني هي هادي next candle open. وكنديرو one risk to reward، كتلقاه ديليفرا. شتي وصلاتو لهنا، ولكن هما شنو يبغيو يديرو؟ غيبغيو يطلعو حتى ال premium ديال هاد ال range هادي، على الأقل دير مثلا 0.5. شتي وهي لاش مشاو. Donc إلا بغيتي تدخل مثلا، إلا بغيتي تهولدي، ممكن تهولدي لهنايا. علاش ممكن تهولدي تما؟ حيت هي 0.5 ديال ال range الكبيرة هادي. نحيدو هادي الأخرى، ولا نحيدو هادي. فهمتو هاد ال range هادي؟ شتي مشاو ال discount ديال ال range الكبيرة ورجعو ل0.5 ديالها. ممكن كاع يطلع حتى لهنايا، ما نعرف، ممكن. ها هما هادو ديليفراو ال premium ديال ال range الكبير. شتي دارو ال sweep في ال discount ديال هاد ال range ورجعو ال premium ديال ال range الكبير.